الحمد لله الذي لا يكشف الشدائد إلا هو ولا يدفع المكائد إلا هو، وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو، وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو. العباد كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو، والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو. لا حافظ ولا ناصر إلا هو، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي القول لا إله إلا هو. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو. ومن يملك السمع والأبصار؟ لا إله إلا هو. ومن يعلم الجهر والسر؟ لا إله إلا هو. موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو. يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو. يوسف في قعر البئر حين ناداه قال لا إله إلا هو. إبراهيم في نار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو الحي لا إله إلا هو. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية، وحاصلها فوت وآخرها موت. إخواني بدن ضعيف وسفر طويل وزاد قليل وبحر عميق، والنار حريق والصراط دقيق والميزان عديد والقيامة قريب، والحاكم رب جليل والمنادي جبريل. فيقول آدم صفي الله يوم القيامة يا رب نفسي نفسي، ويقول نوح نبي الله يوم القيامة يا رب نفسي نفسي، ويقول إبراهيم خليل الله يوم القيامة يا رب نفسي نفسي، ويقول إسماعيل ذبيح الله يوم القيامة يا رب نفسي نفسي، ويقول داود خليفة الله يوم القيامة يا رب نفسي نفسي، ويقول سليمان صاحب المملكة يوم القيامة يا رب نفسي نفسي، ويقول يوسف صديق الله يوم القيامة يا رب نفسي نفسي، ويقول موسى كليم الله يوم القيامة يا رب نفسي نفسي، ويقول عيسى روح الله يوم القيامة يا رب نفسي نفسي، ويقول رسولنا ونبينا وشفيعنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب أمتي أمتي يا رب أمتي أمتي. ويقول الجبار جل جلاله وعم نواله حبيبي حبيبي يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر ورب رؤوف رحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وقال تبارك وتعالى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وبارك وسلم وصل عليه. وقال حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه في مدح النبي صلى الله عليه وسلم وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء.